ملحم، شو بتقول لكل اللي عم يحضروك على ET اليوم قبل ما تطلع على المسرح؟ حبيبي، تحياتي لكل مشاهدين ET، دائما معنا وين ما كان. يا رب يكون عند حسن ظن الجمهور. شو اول غنية رح نسمعها؟ نغني صفى قلبي ان شاء الله. يلا. اول شيء اليوم بدع بانطاليا، بدي اقول للجمهور انطروا نجم باذن الله هو واصل لكم اكيد حيكسر الدنيا السنين الجاية. نجم بكل ما الكلمة من معنى، وبيه وحضور وقبول وصوت.